في قديم الزمان، عاش في إحدى القرى البعيدة رجل حكيم اشتهر بحكمته وبصيرته الثاقبة. كان الناس يأتون إليه من كل حدب وصوب لطلب نصيحته في شؤون حياتهم. وعلى الرغم من ذلك، كان الحكيم يعيش حياة بسيطة في كوخ صغير على أطراف القرية. في يوم من الأيام، جاء إلى الحكيم شاب يافع، تبدو على وجهه علامات القلق والحيرة. جلس أمام الحكيم وقال: يا سيدي، أشعر بأن حياتي بلا معنى. أعمل بجد، ولكنني لا أشعر بالسعادة أو الرضا. ماذا أفعل؟ إذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الضغط على زر الإعجاب، والاشتراك في القناة، وكتابة سبحان الله في التعليقات. ابتسم الحكيم وأجاب: سأروي لك قصة. في أحد الأيام، كان هناك ملك عظيم قرر أن يختبر حكمة مستشاريه. أعطى كل واحد منهم بذرة وطلب منهم زراعتها والعناية بها لمدة عام كامل. في نهاية العام، سيأتي الجميع بما نبتت به بذورهم، وسيكافئ الملك صاحب النبتة الأجمل. تابع الحكيم، أخذ المستشارون البذور وزرعوها بعناية. مر العام، وعاد الجميع بنباتات رائعة، ما عدا مستشار واحد جاء بوعاء فارغ. عندما سأله الملك عن السبب، أجاب المستشار: يا مولاي، لقد زرعت البذرة واعتنيت بها، ولكنها لم تنبت. حاولت بكل جهدي، ولكن دون جدوى. ابتسم الملك وقال: أيها الناس، هذا هو المستشار الأمين. لقد أعطيتكم جميعا بذورا ميتة، وما كان ينبغي لها أن تنبت. بينما جلبتم أنتم نباتات لم تنبت من بذوري. أثبت هذا الرجل صدقه وأمانته. أنهى الحكيم القصة ونظر إلى الشاب قائلا: الدرس هنا هو أن تكون صادقا مع نفسك ومع الآخرين. ابحث عن شغفك الحقيقي، ولا تسعى وراء ما يراه الناس نجاحا. السعادة تأتي من الداخل، من رضئك عن نفسك وصدقك في مسيرتك. شعر الشاب بالراحة والطمأنينة، وشكر